شابات، عندنا كريم طلع جديد. انا طبعا بدر خلع يا جماعة. عندنا كريم طلع جديد اسمه فسخ وجلخ. عندنا ابو جانيس، بوحلي، كولورايد، اكس 20 سوفت بالحليب، نيو لايت، كريتون، كلنا عرب يا طويل علي حسك. وعندنا خلطه يا جماعة بتفتح في يومين اسمها مويه نار يا جماعة. وعندنا ثاني خلطه طلعت جديدة يا جماعة اسمها ريان الفاضل. ريان الفاضل، ركزوا معايا يا جماعة، بتفتح في نص ساعة. وعندنا ثاني خلطه نزلت الليلة يا جماعة، استلمت حسنه من المطار، اسمها كنزب دبي يا جماعة. كنزب دبي بتفتح برضه في نص ساعة. وعندنا تاني حبوب امي ما عرفتني وارسي بكره وخلبني اشيله ودنقري شيلي وفكينا الطشوك. وعندنا صباع اسمه حمدوك يا جماعة، الصباع ده ب 1000 ونص يا جماعة، بيفتح في اسبوع. صباع اسمه حمدوك، ركزوا عليه. وعندنا تاني خلطه اسمها برنسيسه، توته الجنوبية، وشري البراء، وسولاره، بنات المكتب، وننشا. دي الخلطات بتفتح في يومين يا جماعة. دايرين يتصل علينا في الرقم ده 247 3 اصفار 58. عندنا فرع في الاستوب بتاع ابو اشدار يا جماعة، وعندنا ثاني فرع في شارع 60 يا جماعة، وعندنا ثاني فرع جوار المستوصف بتاع المنورة. ماسكوا عشان بعدين يا جماعة. دايرين يتصل علينا في الرقم ده 247 3 اصفار 58. الموقع الرئيسي. الموقع الرئيسي يا جماعة في العسال جنب العمارة الخضراء يا جماعة. اي زول دايرين يتصل علينا في الرقم ده يا جماعة 247 3 اصفار 58. وعندنا فرع في الخزان بتاع جبل اولياء يا جماعة. جدا يا جناب. شكرا يا جماعة.